الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من جعل الكعبة البيت الحرام قبلة للمصلين في الليالي والأيام وطهر أبدان العصاة من العصيان والآثام وطيب نفوسهم بحصول المقاصد والبراء ووعد الطوافين النجاة يوم يؤخذ بالنواصي والأقدام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من صير الكعبة أمانا للأنام ببكة مباركا للآيات والأعلام وهيأ اشتياق لقائه في قلوب عباده الكرام حتى تركوا الأولاد والأوطان في كل عام يمشون حافين ملبين متبنين اقتداء بسنة إبراهيم عليه السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من جعل الكعبة مجمعا لعبيده الحواس والعوام ومن عليهم باستجابة دعواتهم والتجاوز عن ذنوبهم والآثام وأنعم عليهم بنعم الألوان وأكرمهم بدخول دار السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان المتفضل على العباد بالجود والكرم سبحان المتعجب عليهم بالصفا والمروة والزمزم ووجد رسول الله والمسجد الأقصى المعظم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد صمد فردا وطرا جبارا ستارا متكبرا قادرا ملكا قهارا غفارا. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله رسول المشرقين وإمام المغربين رسولا مكيا مدنيا هاشميا قريشيا كروبيا روحانيا ريحانيا نبيا تقيا نقيا دريا شمسيا قمريا بدريا بشيرا نذيرا أحمد حامدا محمودا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فمعاشر المسلمين رحمكم الله اتقوا الله فقد فاز من اتقاه واعلموا أن لكم هذا يوم عظيم عزمه الله وشرفه ورفع قدره وعزته يوم الزينة والعيد يوم الفضل المزيد يوم ضيافة الرب للعبيد يوم اجتماع القريب والبعيد يوم الندم والاستغفار يوم التوبة والاعتذار يوم الرجاء والعفو والغفران يوم استجابة الدعوات والرضوان يوم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام. واعلموا أن تدبير أيام التشريق واجب من فجر عرفة إلى عصر آخر أيام التشريق. عقيم كل فرد أتي بجماعة مستحبة على المقيم بالمصر ومقتدية برجل ومسافر مقتدي بمقيم. واعلموا أن الأضحية واجبة على الأحرار المسلمين المقيمين الأغنياء لا على العبيد والمسافرين والفقراء. فعليكم بإقامة هذه القربة لتطهروا بها من الذنوب والآثام. تجوز الشاة عن واحد والبقرة والبعير عن 7 فكلوا منها وأطعموا المساكين وتصدقوا بها فإن الله يجزي المتصدقين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. فقالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شارة حسنة. قالوا فالسوق يا رسول الله؟ قال بكل شارة
السوء حسنة. ألبسنا الله إياكم حلال عفوه وعافيته ورضوانه، ومنحنا ببركة هذا العيد السعيد وآخر إحسانه، ورزقنا توبة نصوحا نستوجب بها جزيل فضله وغفرانه، وأدخلنا الجنة بكرمه وامتنانه. إن أحسن الكلام كلام الملك العلام، والله يقول وقوله الحق المبين. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك قديم بر رؤوف رب غفور رحيم.